مساء الخير عليكم يا حلوين. بس مساء جميل مع المطر والجو فارت نفسه وتبيئة سمحة، وطلعت فوق الكوبري فقلت ان نصور الطبيعة. ده جزيرة بقول له جزيرة الباطام، واحدة من جزر الأندونيسية. فده شكل الطبيعة يا اخوانا، ده شكل الطبيعة، ده شكل الطبيعة. ده كوبري يا اخو، ده كوبري، ده شكل الطبيعة، ده شكل الطبيعة بتاعت الولاية، ده شكل الطبيعة. فيها اللانشات الصغار تمشي جوا البحر تتفسح وتجي. ده جزر صغار ده كلها جزر يا اخواننا، حاجات الصغار صغار اخضر زي بالشاف زي الجبال، ده كلها جزر صغار. ده بلد على الطبيعة. ده الناس قاعدة تتفسح، فده كلها ناس قاعدة تتفسح وكده. فمع الدبرسة ده قلت نتفسح انا برضو معاهم. فبجد مطر من قبل قاعد تدق اكتر من 5 ساعات 6 ساعات قاعد تدق في المطر. فده برضو الجزيرة الثاني. فده برضو الجزيرة، بس حبيت نشوفكم الجزيرة ده يا هو. ده شكل المدينة يا اخوانا، ده شكل المدينة والزلط. فيا هو ده كلها شكل المدينة، ده الزلط. فده الكوبري الطاير يا اخوانا. طلعت هنا، ده كلها مدينة يا اخوانا، ده كلها مدينة اخضر جميل. شايفين الجزر الصغار ده، الجزر الصغار ده كلها مسكونة، فيه سكان يا ناس. الجزر الصغار صغار ده كلها فيها سكان. هاي شايفين جو رهيب وعجيب، والجو فارت نفسه. ده كلها شكل الولاية يا اخوانا. دقيقة بس نطلع فوق عشان نبص عليكم شكل الولاية كامل. ده كلها شكلية بتاع ولاية. ده شايفين شايفين السفن والبوطات الصغار جوا البحر ده. ده كلها جزر يا اخواننا، ده كلها جزر. في جزر صغار في جزر صغار بالشاف زي دي. شايفين الجو كيف؟ الجو هيلو وفارت نفسه. شايفين الاجواء ده كيف؟ ده شكل المدينة يا حلوين. مدينة فاضي بس فيها مطر كتير، عشان كده الناس كلها فرت. فيها مطر كتير عشان الناس كلها رجعت. اليوم دقة مطر كتير عشان الناس كلها رجعت. الناس كلها انسحبت. ده شايفين يا ناس. ها حلوين. ده تبيات البطام. ده هتا بقول له بريلانج لاود، يعني بريلانج لاود بقول له يا اخي بريلانج بيتش.
اهو ده شايفين شكل السفن ده حتة اسمه بريلانج لاوت. حتة جميل جدا، حتة جميل جدا يا ناس. بريلانج لاوت مكان جميل جدا. شكرا لكم جميعا.